Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Vraiment توحشكم بزاف et je suis sûre que نتوما تاني توحشتوا نور ولا راني غلطة. خلونا بوتي لايك البنات اللي توحشوني سي سور، واللي راهم جدد معانا نقول لهم مرحبا بكم في القناة. اشتركوا وفعلوا زر الجرس هكذا يوصلكم كل ما هو جديد. كيما راكم تشوفوا معايا في الفيديو، اليوم جبت لكم ان ماسك اكسيلون جو سوي سور كو كامل سمعتوا به وكاين اللي جربوه كاين اللي مازال. اليوم راح نعطيكم مون اكسبيريونس بيرسونيل، يعني اسكو خرج عليا ما خرج عليا. بون بلا ما نطول عليكم صراحه سي ان تري تري بون ماسك، لي تري تري بيان، لي توب. دونك ما راحش نقول لكم ماشي مليح، لي تري تري بيان. اي اوتر شوز البنات، راه فيه 3 طرق كيفاش نستعملوه. استعملت لي 3 ميثود، راح نعطيهم لكم وشوفوا لا ميثود اللي توالكم ديروها. اولا راح نتكلموا على المكونات تاعو. واش فيه ناتشورال هيربس، تادير فيه دي زيرب ناتشورال، فيه اوليف اويل اللي هو زيت الزيتون، فيه ايج بروتين اللي هو البيض. وهاد الخلطة جو سوي سور كامل تعرفوها. كاين اللي يستعملوها ناتشورال، خلطوا زيت الزيتون مع البيض، لكن هاد الماسك راح يغنيكم من هذيك الرائحة الكريهة، فيه ريحة تهبل. ils sont très très bons. شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي واللون تاعو كيفاش يجي. الوغ البنات إلي توب، السعر تاعو راه يدير 95 ألف. جو فو كونساي دو لاشتي، إلي اكسيلون. العلبة تاعو راهي كبيرة فريمون، فيه 521 مليلتر. اوكي، ودايرين ماد ان دي يو اس اي، مخدوم في الولايات المتحدة الأمريكية. داكوغ. الوغ الآن راح نتكلموا على طريقة تاع التطبيق تاعو. الطريقة الأولى اللي كامل تعرفوها، بعد ما تغسلوا شعركم بلو شامبوان راح توضعوا كمية كبيرة على شعركم، سيتادير من الجذور إلى الأطراف ملا غاسين حتى لي بو. توضعوا مليح لو ماسك، تخلوه لمدة 5 دقائق حتى ل10 دقائق وغسلوا شعركم. الطريقة الثانية كيفاش نديرو، قبل ما تغسلوا شعركم نشمخوا الشعر تاعنا مليح، نوضعوا لو ماسك تاعنا، نوضعوا كذلك كمية مليحة، نديروا لو بلاستيك ولا يعني اون شارلوت ولا اللي عندكم، معليش تقدروا ديروا بلاستيك على الشعر تاعكم، خلوه لمدة 20 دقيقة. داكوغ. من بعد غسلوا بلو شامبوان، مور ما تغسلوا بلو شامبوان زيدوا وضعوا كمية قليلة على الأطراف. الطريقة الثالثة كيفاش راح ندير، نوضع أيضا كمية من لو ماسك، دايما الشعر يكون مشمخ شوية هكذا باش الشعر تاعنا يتقبل هذاك لو ماسك مليح. من بعد واش ديروا اون سيرفييت تكون تياد ولا تكون يعني رايحة سخونة جوغ، وضعوها على شعركم كذلك، خلوه لمدة 20 دقيقة وغسلوا. البنات النتيجة اللي راح تكون روعة. كانوا عندي واحد لي فوغش لتحت، يعني في لي بو جافي دي فورش ولا جافي هكا دي فريزوتي. من استعملت هاد لو ماسك ما بقاوليش. اي اوسي ما تنسوش البنات كي ديروا لو ماسك من بعد استعملوا ان سيروم يكون مليح، اختاروا ان بون سيروم هكذا باش شعركم يكون توب كي تمشطوه او بيان كي تنشفوه بلو سيشوار او بيان لو ليسور. دونك فوالا البنات، هذا لو ماسك ننصحكم به. قلت لكم السعر تاعو تقريبا راه يدير 95 ألف. لا كونتيتي راهي كبيرة، قلنا انه مخدوم في دايرين ماد ان دي يو اس اي. دونك فوالا جو فو كونساي دو لاشتي. اي بارابور ا مون اكسبيريونس بيرسونيل نقول لكم شروه ما راحش تندموا عليه. البنات نقول لكم كامل تهلاو في رواحكم. اللي يعجبها الفيديو تخلي لنا ان بوتي لايك فقط باش تحفزونا نواصلوا، ومازال راه فيه دي برودوي راهم جايين ان شاء الله. اذا عندكم دي كيسيون البنات خلوهم لي في التعليقات ونجاوبكم كوم دابيتود. et je vous dis à très bientôt.